السلام عليكم شبيبة Rideau Pro Climatisation في installation جديده. شحال مليحة تروح تخدم بالواحد وتصيبو صديق الطفوله، ça fait des années وانت تعرف. وهذا اللي صرا مع صديقي بلال في بلدية الرغاية، اللي عنده مكيف من علامات الميديا King Pro بقوة 9000 BTU. خونا بلال سيدخل القفص الذهبي عن قريب ان شاء الله. نتمنوا له كامل، نتمنوا له زواج سعيد وربي يهنيه في حياته. L'installation تاع خونا بلال كانت في الطابق الخامس، والحمد لله فيكسيناها ب quatre boulons بكل امن وسلامه. نروح نشوفوا l'unité intérieure، اللي دائما نقول لكم ال fixation تاعها تكون niveau والماء راح يهبط بلا مزيتو. La pente toujours خدمها داخل الحيط، كي تكون تحفر احفر للتحت باش تكون la pente لتحت. هذا راح تزيد لك جمالية في المنزل تاعك. راك t'imaginer unité intérieure مايله، كاين اللي يديرها مايلة بزاف حتى وين تبان بالعين المجرده. والحمد لله كي شفنا خونا بلال بخير وعلى خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.